يا صاحب دليني. صرتون مراجل بعد اعتزالي يا ولادين الشرموطة، والله لك بسلكم عير بعاهراتها للرقة، والله لنيكلكم مليوكاتها لفلسطين. مايكو علسان العزام الدرعاوي، اصعد لك ابن المنيوكة كيان الرقة، والله لك بس عير بنسوان اهلك. سبع طيز الشرقية، والله لنيك اختك لك جواد يحيى الفلسطيزي، راح نيك اختك اني وليد، لا نياك اختك يا ابن المنيوكة وقاري على نسوانك سعيد، لادفع بكساس خواتينك حتى الحديد، اختك المنيوكة تقول اريد اير مجيد، راح نيك اختك ولا ادفع بكساس اهلك المبيد، لا نياك خواتينك وتقول انطوني التقييد، اصعد والله لك بس اير بشرموطات خواتينكم اولاد بلعتين الاير، راح نيك اختك وابن القحبة ابوك الشهيد، لا نياك اختك اني والصعيد، لا ادفع بكساس خواتينك يا ابن الشرموطة الجليد، راح نيك اختك وتقول جيبوا لي السميد، نياك خواتينك وانت عند ايري عبيد، يا جواد والله لك بس ايري بحناك لاختك، راح نيك اختك يا ابن الشرموطة واني المديد، لا ادفع بكساس خواتينك حتى اير العقيد، لا نياك خواتينك وانطيها الوريد، ادفع بكس اختك حتى الرشيد، ابلع اولاد بلعتين الاير.